السلام عليكم. فاكرني هقول لك ان انا معدي هنا بالغلط وما خدتش بالي انك قاعد؟ لا يا سيدي، انا عارف ان انت قاعد ومعدي هنا اصلا قاصد، وده لان انا جاي لك انت اصلا. شايفك كده قاعد طول الوقت وايامك بتعدي شبه بعضها، ما عندكش لا طاقة ولا شغف انك تعمل حاجة، ولا حتى بتحاول انك تحقق وتنجز اي حاجة في حياتك. ما عندكش احلام؟ تبقى غلطان يا صديقي. وده لان الاحلام ببلاش، عليهاش فلوس ولا عليها ضريبه، وتقدر ان انت تحلم اي حلم نفسك فيه. تقدر تحلم انك تكون انجح حد في الدنيا، او اشطر حد في الدنيا، او حتى تحلم انك تكون شخص مشهور وكل الناس عارفاه، او حتى شخص غني ومعاه فلوس كتير. واي حلم نفسك فيه تقدر ان انت تحلمه. كل الناس اللي حققوا النجاح كان بدايتهم فكرة وحلم. كل الناس اللي وصلت للقمة كان بدايتهم زيك من على الأرض. الفكرة إن أنت تحدد أحلامك، تبدأ إن أنت تسعى علشان تحققها. وقتها بس ربنا هيكرمك وهتحقق النجاح. وقتها بس هتدرك قيمة المجهود اللي أنت بذلته علشان توصل للنجاح. قوم يا صديقي، توكل وابدأ اسعى علشان تحقق أحلامك، وأنا واثق إن أنت هتقدر. ومن كل قلبي بتمنى لك التوفيق والنجاح. بس اوعى تنسى، دكتور بيست دكتورك المفضل. سلام.